اللهم اجعل عيدنا هذا مبارك، تقبل الله صيامنا وأسعد أيامنا، تقبل الله منا ومنكم، وعيدكم مبارك وكل عام وأنتم بخير. السلام عليكم، مساء الخير، نهاركم طيب، نهاركم زين، عيد مبارك، وإن شاء الله يا ربي يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. اللهم اغفر لنا ولكم واغفر للجميع. ان شاء الله يا ربي la vidéo تاعي توصلكم وانتم بخير وصحة وعافية. وكالعادة نهار جديد، يوم جديد، وقفطان جديد، قفطان من قفاطن الجزائرية. هذا القفطان راهو مخيط في الجزائر وبالذات في قسنطينة. Voilà، حبيت نعت لكم القفطان اللي تزينت به انا في موسم العيد، يعني كان من اروع ما يكون، قفطان ابيض بال doré، كان ما شاء الله تبارك الرحمن. كما تشوفوا لهنا انا والاخت تاعي لابسين في زوج القفاطن، يعني تقريبا مخدومين كيف كيف، واكيد في زوج من الجزائر ومن قسنطينة. الوان ما شاء الله تبارك الرحمن، يعني هنا الابيض مع ال doré جا يعني يهبل يهبل ما شاء الله. et voilà، هذا هو الموديل تاع اليوم اللي كنت انا عيدت به، وحبيت الناس اللي تبعني تشوف le modèle ولا le style اللي خيرته انا في les caftans تاع هاد المره. Et toujours نقول لكم n'hésitez pas de vous abonner et toujours صحة قهوتكم وصحة عيدكم toujours، والسلام عليكم، à bientôt ان شاء الله.